Et toi, ça va? كلشي Tu vas مزيان. bien? الحمد لله. Comment allez-vous? الحمد لله، انت ça va? كلشي مزيان. Tu es d'où? Tu es d'où? اه، حاجه وحده هي الله. Tu es d'où? Tu es d'où? Tu es لا. d'où? شنو؟ Tu es d'où? Et de quoi? Tu es d'où? ما عارفاش فرنسي، عارفه salut هي اللي عارفه. لا. عرفت رقصي. المهم. عارفاش l'âge فرنسي. l'âge اللي قال انا l'âge ديالي ماشي هو اللي قلتي. شحال عندك في عمرك؟ انا يلا عندي 19. ماشي مشكل، ماشي مشكل، 19 20 ماشي مشكل، المهم راك باقا صغيره البنت قد المهم ما كانت عقلك كبير. 18. الا كان عقلك oui كبير ما oui كاين ما oui. يهمش العمر. اه، في العقل ماشي نفس l'âge. البنيه، شوف، البنيه قد ما خديتيها يلاه بدات في السن القانوني، حيت العيالات راه دغيا كيشرفوا، ماشي بحال الراجل. المراه دغيا كتولي بحال الكروسه دغيا، الراجل كيبقى شاد شي شويه، اما المراه مسكين دغيا كيهرب عليها، كتهرب عليها، ولهذا قد ما خديتيها صغيره مزيانه لك. oui بصح، داكشي اللي اما مشيتي خديتي مراه كبيره غتضرب معاك شويه غتولي الكراكيز، عندك ما دير ليها، ما كاين لا l'assurance، ما كاين الضمان، ما كاين والو. ضروري الكيس. حاجه ما تحميك والو، غتهزها تدفنك ولا تدفنها. بصح داكشي. ولهذا خذوها قد ما خديتيها صغيره مزيان، طبعا في السن القانوني اللي هو 18 سنه، باش نسطروا عليها مزيان. اسمك الله؟ سميتي هند. هند، شحال في عمرك؟ عندي 19 سنه. هند 19 سنه، فين ساكنه؟ ساكنه في سلا. فايته مزوجه؟ لا، عمرني ما مزوجه. عزبه؟ اه. يا سبحان الله، نيتك زوينه. الحمد لله. الحمد انت كنتي لله. انت تا غلطه وتسترها. فعلا. ولكن ربي، شوف يا ربي كيجازيك، ها انت على شوف قد كل شي نيتك. واحد يطلع يقول لك المهم سبحان الله، ربي على كيجازي كل واحد على نيتكم نيته. ترزقون. قولي لي انت اش كديري في حياتك؟ انا cuisinière. هاكاك مزيان، كتقرايها ولا خدامه؟ كنخدم وكنقرا، عندي العام الثالث. العام الثالث، مزيان مزيان مزيان. شنو قريتي؟ المستوى الدراسي ديالك؟ Niveau bac، حبس، ما كملتش حتى الباك. ما خديتيش ال bac؟ Non. عندك باك؟ عندي بابا. ماما كاينه؟ كاينه، الحمد لله. قولي، عزيز عليك باباك ولا ماماك؟ Les deux، بجوجهم. Papi و mamie؟ Oui. Oh, c'est mignon. واخا، ما كاين باس، انت ما كتكمي ما كتشربي ما لا. كتنفخي ما الحمد لله، لا. كتصلي الصلاه ديالك؟ بصراحة مرة كنصلي مرة كنقطعها. خير ان شاء الله، واخا، تفضلي، تفضل اخويا، هضر مع السيده، تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. دير اختي Ça va، الحمد لله، ربي يخليك، انت الحمد ça va؟ لله. كلشي الوالد مزيان؟ والوالده لاباس عليهم؟ مهليه فيهم الحمد شويه؟ لله. والله يخليهم ليك. امين يا ربي. بغيت تجي تستقري ان شاء الله هنايا في اوروبا الا ما عنديش تزوجتي؟ مشكل، ما عنديش مشكل. شنو هما الشروط ديالك؟ وني وتحطني في عينيك وتبغي لي الخير كما تبغي الخير راسك. يعني انت تبغي تكوني ربة بيت ولا تبغي تخدمي ولا شي حاجه بحال هكا؟ ما عنديش مشكل، هذاك le choix ديال راجلي، حيت غادي نكون مزوجه. ان شاء الله ما يخصكش خير. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله، ان شاء الله. الله. ارتاحيتي بعدا؟ الامور بخير؟ الحمد لله، ربي ايوا الحمد يخليك. لله، الحمد لله. لله. الحمد لله. اشنو هما الشروط ديالك نتايا؟ انا الشروط ديالي غير تكون بنت الناس، انا ما ماشي ولا بد تخدم، و le choix هي تبقى لها، يعني الا كانت مرتاحه في دارها من الاحسن. وبالنسبه للزيف، انت تبغي مرتك دير الزيف ولا لا؟ ضروري دير الزيف. يعني ما يمكنناش تخرج بلا زيف؟ لا، ما يمكنش. انا ما عنديش مشكل. قابله انت هذا الشرط ولا ما قابلاش؟ ما عنديش مشكل. اها، وانت شنو هما الشروط ديالك؟ كما قلت له، يكون معايا غير راجل ويصوني ويديرني في عينيه، صافي، ما عندي حتى شي شرط. ارى ليا شي زغراته. ما كنحشم. ارى ليا شي زغراته تكتب، شي زغراته تكتب، شي زغراته تطلع تصلي على النبي وتزغرت شي زغراته. ها جابنيتي، طلعي. سلام سلام على رسول الله، إلا جا سيدنا محمد، الله معاه جاي العلم. لا، فازقه. ضرب البرد رفقي. لا لا لا، لا، ماشي تالي. طلع لي شي زغراته، تكون زغراته نيت، زغراته مولفه باللحم والبرقوق ولسانها تبارك الله كيتزغرات مزيان. ما كاينش هاد الزغريت ديال بصح، تزغرتي تزغريتها بلانديه ها. صلاة والسلام على رسول الله، إلا جا سيدنا محمد، الله معاه جاي العالي. راه كنزغرت وكنعس ولدي. هبطي الله يتركك، هبطي الله يتركك. انزغرت اما بغيت شي وحده تبرد ديال الغدايد، شي زغراته تكون الحلاحه، ملي تتزغرت يتحرك لسانها كيضرب يمين وشمال باق الراق، ما كاينش. صلاة وسلام على رسول الله، إلا جا سيدنا محمد، الله معاه جاي العلي. تبارك الله عليك. الله يكمل عليكم بالخير. امين يا ربي، لا يخطيك. امين. واخا خويا، دير لها abonner، ديري لي تاتي abonner، تابوني معاه ويتابوني معاك وتواصلوا العائلات، واهم حاجة هو العائلات تكونوا راضيين، والله يسهل لكم الامور. امين يا ربي. والله سبحانه وتعالى يرزقكم الحلال يا رب. امين. امين يا رب. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله.